كل شي حنين قال جهبة غرامك غلب آه البعد موال وآه المحب عجب. شهباء هي منذ تكوينها آية الفن وأرض الأصالة، منها بعثت ألحان تطرب الروح قبل الأذن. ضرب حلب ضرب حلب ومشيته كله سجر زيتوني كله سجر زيتوني وحاجة تبكي وتنوحي وبكرة منجي عيوني باجر باجر نجي. القدود الحلبية من الفن السوري الأصيل الذي اشتهرت به مدينة حلب منذ القدم، عرف عن أهل حلب وسكانها زمان بعد زمان اهتمامهم بالموسيقى وفنونها، فمنذ القدم كان لمدينة حلب شأن كبير بفنون الموسيقى واحتلت مساحة كبيرة من حياة أهلها، لذلك استحقت عن جدارة أن يطلق عليها عاصمة الموسيقى. وقد كان أهم الكتاب في الغناء لمدينة حلب نصيب كبير، وعرف الكثير من الموسيقيين من الأساتذة الكبار في حلب، وخرجت من حلب ألوان الموسيقى العربية. الفنان القدير صباح فخري تغنى بحلب وعشق القدود وأطرب بصوته كل أذن. شادي جميل ونور مهنا وغيرهم غنوا القدود وعشقوا حلب. وستبقى حلب آية الفن وأرض الجمال مهما مر عليها، لأنها محفورة كأيقونة في صلب التاريخ.